وآل محمد. هذه واقعة الحر اخواني. اهل المدينة شلون صارت؟ اهل المدينة جمعوا وفد. هذا الوفد ايش سوى؟ بعثوه وين؟ الى الشام. قالوا لهم شوفوا لنا وضع يزيد بن معاوية. صحيح يزيد يشرب خمر، صحيح يزيد قتل الحسين سلام الله عليه، هاي بعد استشهاد الامام الحسين سلام الله عليه، صحيح صنع ما صنع بالمسلمين. فاختاروا وفد منين؟ من المدينة. من ضمن الوفد يا هو عبد الله ابن حنظلة غسيل الملائكة. هذا عبد الله بن حنظلة أبوه اللي هو حنظلة شارك مع النبي صلى الله عليه وآله في معركة بدر. معركة بدر نادى النبي صلى الله عليه وآله للقتال. كان ليلة الزفافة زفوه بالليل، ثاني يوم صارت معركة بدر. فايش سوى هذا حنظلة؟ رجال بعد عريس ما لحق يغتسل، طلع للمعركة دون أن يغتسل غسل الجنابة، ما اغتسل غسل الجنابة، وانقتل بمعركة بدر. النبي ايش قال عنه صلى الله عليه وآله؟ قال إن حنظلة غسلته الملائكة، فسمي بحنظلة غسيل الملائكة. ابنه طلع هو هذا عبد الله، وين راح؟ راح من ضمن المجموعة الوفد المن إلى الشام. لما وصلوا للشام ايش لقوا؟ يزيد عرف الأمر، ايش سوى؟ أعطاهم هدايا حتى يشتري سكوتهم. شلون جماعتنا سلي يروح منا لغير دولة مو يعطونا هدايا حتى يشترون سكوته، حتى بعد ما يحكي منا. شوف، فانطوهم أموال حتى يشتري سكوتهم. بقوا 3 أيام، رجعوا وين؟ للمدينة. لما وصلوا للمدينة سيلوهم، قالوا لهم شفتوا ايش لقيتوا؟ شنو يزيد بن معاوية؟ شنو وضعه؟ قال والله ما خرجنا من الشام حتى ظننا أن السماء سترمينا بالحجارة. ما الخبر؟ قال خرجنا من رجل يزني بالمحارم، يشرب الخمر، يلعب بالفهود والقرود، ولو لم يبق معي إلا أولادي لخرجت عليه بثورة. وبالفعل خرج هذا عبد الله ابن حنظلة غسيل الملائكة هو وأولاده، قادوا الثورة على من؟ على يزيد ابن معاوية. يزيد بعث لهم جيش وصف المدينة، الدماء وصلت إلى قبر رسول الله صلى الله عليه وآله. هاي واقعة الحرة اللي انقتل بها 700 صحابي من صحابة رسول الله. شوف، فلو أن الحسين سلام الله عليه كتب معاهدة الصلح بينه وبين يزيد ابن معاوية لأعطى الشرعية علما إلى يزيد بن معاوية كشخص، وأعطى الشرعية علما إلى يزيد كخليفة كخلافة، وكان صارت الخلافة وراثية. شلون هسه موجود عندنا بالخليج، يموت الملك يستلمها ابنه، يموت كذا ابنه يستلمها أخوه كذا، يسمونهم العائلة المالكة، ما تطلع من ذولا أبد. لو أن الحسين سلام الله عليه كتب معاهدة مع يزيد بن معاوية كان صارت القضية هيك، لكن الإمام لا، رفض. لذلك أخذوا البيعة، إجوا للمدينة، أرادوا يأخذون البيعة من الحسين سلام الله عليه. بعثوا للحسين سلام الله عليه، الحسين راح وياه من هو؟ اجوا اخذ مجموعه وياه من شباب بني هاشم، يتقدمهم ابو الفضل سلام الله عليه. قال لهم انا راح ادخل وانتم توقفون على الباب، اذا رايتم صوتي على ادخلوا، والا لا حد يدخل. امتثلوا لامر الحسين سلام الله عليه. دخل الحسين سلام الله عليه، ارادوا منه ان ياخذوا البيعه. مروان كان موجود، شوف، ووالي المدينه، فقال له معاوية مات هلك إلى جهنم، وصار يزيد خليفة، ونريد ناخذ البيعة حتى نحقن دماء المسلمين، نسوي مصالحة وطنية حتى كذا، حتى لا يصير دماء، لا يصير قتل، لا كذا. ويزيد ابن معاوية بس مجرد صورة، وأنتم تتحكمون، شو تريدون أنتم بالأمة الإسلامية؟ إحنا مستعدين. الإمام الحسين ايش قال له؟ قال له إذا تريد هيك أمر اطرحه في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وتسمع رأي، خلي الأمة الإسلامية تسمع وتسمع رأي من ضمن الأمة الإسلامية. قال له الأمر كما تقول يا ابن رسول الله. أراد أن يخرج، مروان قال له لا، خذ منه البيعة وإلا فاضرب عنقه. إذا ما يبايع اليوم بعد ما يبايع الحسين سلام الله عليه. يقول الإمام الحسين سلام الله عليه أخذهم من تلابيده منه، قال يا ابن الزرقاء أنت أصغر من ذلك. شوف
نحن أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومهبط الوحي، بنا فتح الله وبنا يختم. ويزيد شارب الخمر قاتل النفس المحترمة، ومثلي لا يبايع مثله. سلام الله عليك يا أبا عبد الله. وطلع الحسين سلام الله عليه ما بايع. شوف، بقى أيام قليلة في المدينة إلى أن رأى رؤيا، رأى النبي صلى الله عليه وآله في الرؤيا، وأمره النبي صلى الله عليه وآله أن يخرج من المدينة. وبالفعل الإمام الحسين جمع أغراضه وبلغ أصحابه وبني هاشم، نساء رجال كلهم، خرج بهم الحسين سلام الله عليه، وخرج من المدينة إلى مكة. يقولون بذاك اليوم الحسين جمع أصحابه، جمع أولاده، العباس، علي الأكبر، القاسم، أولاده كذا، بناء عمومته، وبلغهم قال لهم باكر احنا نطلع نسافر إلى مكة. ثاني يوم الصبح كل من جامع أغراضه. الحسين ايش عنده إخواني؟ عنده طفلة عليلة اسمها فاطمة بنت الحسين. هاي الفاطمة بنت الحسين يقولون هي كانت مريضة عليلة، فالحسين ما أخذها وياه للسفر. ليش؟ قال إذا أخذها للسفر هاي تموت بالسفر، وسفرنا طويل، وتعرف وسائل النقل بالسابق مو مثل هسه. فالإمام الحسين سلام الله عليه اختار لفاطمة أن تبقى في المدينة، أودعها عند أم سلمة زوجة النبي صلى الله عليه وآله، وعند أم البنين أم العباس وإخوته. أودعها عندهم. تقول فاطمة أنا قعدت الصبح شفت كل واحد يجمع أغراضه، عمتي زينب تجمع أغراضها، الرباب وعبد الله الرضيع يجمعون، كل من تجمع أغراضه. يقول بس أنا ما حد يجمع أغراضه، شنو السبب؟ وين رحت؟ تقول رحت إلى أبي الفضل سلام الله عليه. عم يا أبا الفاضل أنا في رحلك، يعني أنا وياك. ليش؟ لأن الحسين قسمهم إلى محامل ضعائن، كل مجموعة ويا شخص معين. عم يا أبا الفاضل أنا في رحلك. قالها لا بنية أنت لست في رحلي، أنت مو وياي. وين راحت؟ راحت العلي الأكبر سلام الله عليه. أخي يا علي الأكبر أنا في رحلك. قال لا أخي أنت لست في رحلي، أنت مو وياي. راحت للقاسم سلام الله عليه. يا ابن العام يا قاسم أنا في رحلك، أنا وياك. قال لها لا أنت مو وياي. قالت يمكن هذا أبوي الحسين لأن أنا مريضة يراد لعناية خاصة، يمكن أنا ويضعني الحسين سلام الله عليه. يقول هاي اجت وين قوة تمشي تزحف وين إلى الحسين سلام الله عليه. لكن الحسين عليه السلام نادى بالرحيل. اتحركت القافلة، فاطمة العليلة تركض وراء القافلة تقول أبا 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 يا حسين وأنا عند من خلفتموني. بو ياخذوني وياكم اسرج الخيل وحط فراشكم لو تشلشل الليل. اخذوني وياكم اخذوني عقبكم يا هليع من عيوني. بويا وحييده بهالوطن لا تخلوني عليلة والجسم ملضوم بالسم. يقول هنا أنا سمعها الحسين سلام الله عليه. رجع لها الحسين ويلي من سمعها حسين رد من الضعن ليها. قعد عدها ويصبرها وعلى الفرقة يسليها. يقلها يا ضوى عيوني دمعتك لا تنزليها. يا ابويا للوطن ردي وخلينا ارشد بقصدي. شو تقول له؟ تقول له ابويا كلكم تروحون واظل بهالوطن وحدي.
ابويا مالح الفرقاكم ذاب من الحزن كبدي، يا ابويا عاد خلي لي عبد الله الطفل عندي، بل كان يرد وحشتكم او يسليني على فرقتكم، اخاف الطول غيبتكم يا ابويا. شي يقولها الحسين؟ يقولها شلون نروح وعبد الله عندك نخليه، عليهم مش يصبرها يصعب قلب ام علي. يا ابويا حرمل الظالم لخوك بكربلا متاني، صايغ لخيج طوق لبسه بس عليه لوك، كم عاشق ومعشوق وسدر بيه للخيمه ومن تاخذ امه. يقول الحسين سلام الله عليه صبرها، اوصاها بعده وصايا وقال لها اذا استقر بنا المقام ابعث لك اما اخي العباس او علي الاكبر. تقول العليلة تباوع بعد وراحت اخواتها زينب الحسين سكينة رقية، ودعتهم العليلة بدموعها وتباوع على ضعن الحسين سلام الله عليه. خرج بقت هاي الطفلة تنتظر يوم يومين ثلاثة شهر أكثر، إلى أن دخل ناعي الحسين سلام الله عليه وهو ينعى الحسين يا أهل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين فأدمعي مدرار، الجسم منه بكربلاء مضرج والرأس منه على القناة يدار. قالت يا عم بالله عليك قف لي هنيئا أخبرني عن الحسين أهو حي أم ميت؟ قال بني الخبر في مسجد رسول الله. قالت له يا عم أنا مريضة أنا عليلة أنا فاطمة بنت الحسين، أخبرني عن أبي حيا أم ميتا؟ قال بني ادخلي دارك وأقيمي مجلس العزاء على أبيك الحسين. دخلت فاطمة العليلة إلى الدار تباوع تقول هنا جلس عبد الله، هنا صلى أبي الحسين، هنا جلس عمي أبا الفضل، هنا وقف علي الأكبر. قل له يا دار يا دار يا دار نجدك عنها ليك، يا دار وين حسين راعيك، كم وافد وقاصد لي الفيك، وين البطل عباس حاجيك، يا دار نابيلي ونابيك وعن حسين حاجين وحاجيك. بقت تنتظر هاي العليلة إلى أن طرق عليها الباب. من الطارق؟ وإذا بها زينب عليها السلام. فتحت الباب فاطمة شو تقولها؟ يا عم بيد البيت عدلت وفرشت، يا عم بيد البيت عدلت وفرشت، جاوين ابوي واشوف انك وحيده، يا عم نصبيت المهايد وعيوني على الباب، انظر اخي الطفل رجعه والغياب، بيدي اهزنا ولا بساحل والثياب، اشمح لا يا عم من نحط عيني بعينه. جاوبتها نادتها عبد الله الطفيل يا عم ذبحوه، ولكنهم الهادي النبي جده يعرفوه، وداه ابو للقوم شربت ما يسجوه، قدر بسهم حرمله وحز الوتين.